حصة اليوم مراجعة شاملة لدرس المتجهات والإزاحة فيكتور et translation. لنبدأ على بركة الله. Définition d'un vecteur تعريف متجهة soit deux points A et B en note A B وفوقها سهم une flèche le vecteur défini par. عندنا واحد المستقيم نرسمو عليهم النقط A و B وغادي نرسمو واحد القطعة، يعني غادي نربطوا النقطة A مع النقطة B، ولكن في النهاية ديال النقطة B غادي نديرو ان فلاش. بمعنى عندنا النقطة A هي هذه والنقطة B هي هذه، غادي نربطوا النقاط A و B على أساس غادي نرسمو قطعة ان سيغمون. في التالي يعني النقطة الثانية يعني النقطة B غادي نديرو ان فلاش. هذه كتقرا المتجهة AB، يعني A كنكتبو الأول A وكنتبعو B، كنديرو ان فلاش فوق هاد، يعني هاد الطول او المسافه ا بي كتقرا لو فيكتور ا بي. النقطه الاولى هي لوريجين دو فيكتور، يعني اصل ديال المتجهه. النقطه الثانيه بي هي ليكستريميتي دو فيكتور، الاصل ديال المتجهه هو الحرف الاول او النقطه الاولى. النقطه الثانيه اللي هي بي حنا كنقراو من اليسار لليمين. النقطه الثانيه هي ليكستريميتي دو فيكتور ا بي. أي متجهة تعرف بما يلي. المميزات ديال المتجهة لي كارactéristiques d'un vecteur sont la direction de la droite AB. يعني واحد المتجهة مثلا AB ان فيكتور AB عندها واحد لا ديريكسيون اللي هي لا ديريكسيون ديال لا droite AB، إذا معروفة بلا droite AB، la direction de la droite AB. La deuxième caractéristique est le sens allant de A vers B. هو لو سونس باللغه العربيه المنحى من A نحو B، من A نحو B، يعني من اليسار الى اليمين، يعني دو لا غوش فيغ لا دروات. هذا هو المنحى. الا قلنا دو A فيغ B اذا كنبداو كنكتبوا المتجهه، كنبداو الاول دو A عاد كنتبعوا ليها B وكنديروا السهم الفوق. لو كان قلنا مثلا le sens allant de B vers A غادي نبداو ب B وغادي نكتبو ونكملو ب A، غنكتبو المتجهة ب A يعني لو فيكتور ب A. دائما كتحضيو لو سونس. لو سونس دو A vers B غادي نكتب A B. قلت لو سونس دو B vers A غادي نكتب ب A، ولكن في الرسم ما غادي نديرش لا فلاش هنايا، غنديرها في هذا الاتجاه، يعني من اليمين de B vers A ça veut dire de la droite vers la gauche، من اليمين إلى اليسار. La troisième caractéristique est la longueur étant celle du segment AB. La longueur هو طول الضلع، هي طول القطعة AB. إذا لو فيكتور باش معروف بلا ديريكسيون يعني لا droite AB، لو سونس المنحى واش من اليسار لليمين او من اليمين الى اليسار، يعني مابقاش من نقطه بدينا، وطول اللي هي المسافه ديال القطعه AB. وفي التالي حنا نحيدوا هذاك المستقيم ونرسموا القطعه AB كما هي. بغينا نرسموا مثلا واحد القطعه، واحد المتجهه مثلا معذره المتجهه سي دي، غادي ندير نقطه سي ندير نقطه دي، غادي نربط بيناتهم. وفي التالي باغي ندير انا المتجهه سي دي لو فيكتور سي دي، غنجي ندير انا هنا ان فلاش على فان، يعني دوزيام بوين اللي هو ليكستريميتي دو فيكتور سي دي. Vecteur nul, المتجهة المنعدمة. Pour tout point M du plan, on a MM, ça veut dire le vecteur MM égale le vecteur nul. هاد الكتابة صفر ومن فوقها ان فلاش كتقرا لو فيكتور نول، ما كتقراش زيرو. اذا اي نقطه مثلا عندنا واحد النقطه ام وبغينا حنا نرسموا المتجهه ام ام، فين غادي تكون النقطه الثانيه؟ النقطه الاولى هي هذه ام، النقطه الثانيه ام، غيكونوا مطابقين. اذا هذه المتجهه راه هي متجهه منعدمه، ما عندهاش المسافه كتساوي صفر، ام كتساوي صفر. اذا هذه المتجهه منعدمه كنكتبوها بهذه الطريقه صفر ومن فوقها ان فلاش. مثلا المتجهه AA هي متجهه منعدمه، يعني اي نقطه معاوده، يعني دير مثلا بي بي سي سي، يعني متجهه سي سي مثلا لو فيكتور سي سي est un vecteur nul. Vecteur opposé.
Deux vecteurs sont opposés lorsqu'ils ont la même direction, la même longueur et qu'ils sont de sens contraire. متجهتين متقابلتين عندما يكون لهما نفس الاتجاه، نفس المسافة، ولكن ما عندهم المنحى معاكس، يعني ما عندهمش نفس المنحى. ناخذ مثلا المتجهة AB، هذه هي المتجهة AB. المنحى لو سونس دو A vers B، de A vers B. دابا غناخدو حنا المتجهة BA. BA يعني غادي تكون هكذا من B، يعني من اليمين إلى اليسار. لاحظوا جيدا المتجهة BA، لو فيكتور BA راه ما كتساويش المتجهة AB، حيت AB و BA ما عندهمش نفس لو سونس، ils ont un sens contraire، بمعنى AB و BA ما عندهمش نفس لو سونس، إذا AB كتساوي ناقص BA. AB et BA sont des vecteurs opposés. AB و BA عندهم نفس لا ديريكسيون، لا ميم ديريكسيون، لا ميم لونغور، حيت علاش AB المستقيم AB يوازي المستقيم BA. جيد. المسافة AB كتساوي لنا المسافة BA، ولكن ما عندهمش لو سونس، نفس لو ميم سونس، بمعنى ما عندهمش نفس المنحى. المتجه AB لو سونس دو A vers B، le vecteur BA le sens de B vers A. alors هاد المتجهتين متقابلتين، يعني كنقولوا AB et BA sont des vecteurs opposés، وكنكتبوا en note AB égale moins BA. مثلا ناخذ على سبيل المثال المتجهة CD، le vecteur CD et le vecteur DC. لاحظوا جيدا، ها فيكتور CD وعندنا فيكتور دي سي اللي هو غادي من اليمين الى اليسار. اذا سي دي كتساوي، غادي نقلب النقاط، غادي ندير سي دي كتساوي دي سي، ولكن غندير ناقص. جيد. مثلا ام ان، واحد المتجهه اخرى ام ان كتساوي ناقص ان ام، غادي نقلب النقاط. ايغاليتي دو دو فيكتور، تساوي متجهتين. ديفينيسيون: deux vecteurs qui ont même direction, même sens et même longueur sont dits égaux. إلا كان عندنا متجهتين عندهم نفس الاتجاه، نفس المنحى ونفس المسافة، يعني متساوي AB كتساوي DC، كنقولوا بأن هاد المتجهتين متساويتين. في هذه الحالة لاحظوا جيدا، عندنا المتجهة AB والمتجهة DC. شنو هو المعنى نفس الاتجاه؟ المعنى شنو هو الاتجاه ديال لو فيكتور AB؟ هي لا دغوات AB. إذا لا دغوات AB كنكتبوها بهذه الطريقة. المتجه دي سي لو فيكتور دي سي سا ديريكسيون اي لا دغوات دي سي، غنكتبوها هكذا. راه المعنى اون ميم ديريكسيون راه بمعنى ان لا دغوات AB اي باراليل على لا دغوات دي سي. إذا جوج ديال لي فيكتور سون ايغو. إلا كان مثلا هادوك المستقيمين الحاملين للمتجهتين متوازيين عندهم لو ميم سونس، بمعنى نفس المنحى. المتجهة AB لو سونس دو فيكتور AB سي دو لا غوش، راه من اليسار، كنمشيو من اليسار او من التحت، من التحت للفوق هكذا. لاحظوا جيدا لو فيكتور دي سي حتى هو من التحت للفوق، اذا عندهم نفس المنحى، AB ماشيين في نفس المنحى. جيد. عندهم نفس لونغور، يعني هاد المسافة AB كتساوي لنا المسافة دي سي. كنقولوا في التالي بأن المتجهة AB لو فيكتور AB égale le vecteur DC. AB égale le vecteur AB égale le vecteur DC. المتجهة AB تساوي المتجهة DC، تعني أن المتجهتين AB و DC لهما نفس الاتجاه. نفس الاتجاه كنذكر بأن المستقيمين AB و DC متوازيان. AB et DC ont le même sens. المتجهتين AB و DC لهما نفس المنحى، و AB و DC المتجهتين AB و DC لهما نفس المسافة. إلا جينا ربطنا النقاط B و C و A و D،
قلنا ا بي كتساوي دي سي و ا بي كيوازي دي سي. درنا في واحد القاعده باراليلوغرام الى عندنا ضلعان متقابلان متوازيان ومتساويان، عندنا ا بي يوازي دي سي هما ضلعان متقابلان في هذا لو كوادريلاتير يعني في الرباعي، وعندنا ا بي كتساوي دي سي. كنستنتجوا بان هذا الرباعي ا بي سي دي اذا باراليلوغرام. جيد. اذا الا لقيتو واحد ان كوادريلاتير لقيتو ضلعين متقابلين، هنا في هذه الحاله عندنا ا بي لو فيكتور ا بي ايكال لو فيكتور دي سي. شنو المعنى؟ بان لا droite AB est parallèle à la droite DC. AB, le vecteur AB égale le vecteur DC, cela veut dire que AB et DC ont la même longueur, cela veut dire que AB égale DC. كنستنتج مباشرة حسب قاعدة اللي درناها سابقا، مستقيمان ضلعان متقابلان متوازيان ومتساويان، يعني AB كيوازي دي سي والمسافة AB كتساوي دي سي. A B C D كنستنتجو بأن A B C D متوازي أضلاع. Somme de deux vecteurs A B C et D sont des points tels que A B C D est un parallélogramme. A و B و C و D نقط من المستوى du plan tels que بحيث A B C D متوازي أضلاع. راه متوازي أضلاع ملي كنقولو A B كنكملو السي عاد دي بالترتيب. راه كيكون عندنا ا بي كيوازي لينا سي دي، لاحظوا جيدا ا بي كيوازي لينا المستقيم دي سي. جيد. وعندنا اوسي ا بي كتساوي لينا دي سي، راه كاين نفس المسافه. وعاود ثاني عندنا ا دي المستقيم ا دي يوازي اي باراليل على droite بي سي، وعندنا ا دي la longueur AD égale la longueur BC. Un parallélogramme عندنا التوازي والأضلاع المتقابلة كتكون لي كوتو اوبوزي سون ايغو. إذا لاحظوا جيدا دابا غادي نديرو somme de deux vecteurs، غادي نجمعو لو فيكتور AB زائد لو فيكتور AD. اش غادي يعطي لينا؟ غيعطي لينا واحد لو فيكتور اللي هو سميتو AC، ولكن هذه القاعده كنطبقوها dans un parallélogramme الا كان عندنا متوازي اضلاع. AB زائد AD كتساوي المتجهه AC. كنقولوا لو فيكتور AC est appelé، هذا لو فيكتور AC هو مجموع المتجهتين AB و AD et la somme des vecteurs AB et AD. اذا AB زائد AD كتساوي AC. غادي نستنتجوا إلا كان عندنا متوازي الأضلاع A B C D غنستنتجو هاد العلاقة A B. لاحظوا جيدا عندنا نفس النقطة A معاودة، عندنا B و D A B A D كنلقاو A C. إلا بغينا حنا مثلا حنا نبداو بالسي غنطلعو علاقة أخرى غنقولو سي بي زائد سي دي سي بي. دائما تكون عندكم نفس النقطة معاودة سي بي زائد سي دي. باش بدينا اش غتعطينا؟ غتعطي لينا لو فيكتور سي ا. نبداو مثلا حنا بالنقطة دي، غنديرو لا سوم دو دو فيكتور. غنديرو نقولو دي سي بلس دي ا. الوغ دي سي بلس دي ا، دي سي بلس دي ا ايغال لو فيكتور دي بي. نبداو درنا ا بي بلس ا دي، درنا بقى لينا نبداو بالنقطة بي، عاوتاني نديرو بي. إذا غادي نديرو بي سي بلس بي ا كتساوي لينا اش بمتجهة؟ كتساوي لينا متجهة بي دي. إذا فوالا من هاد الخاصية غتطلعو 4 العلاقات. عندنا ا بي بلس ا دي إيكال ا سي، سي بي بلس سي دي إيكال سي ا، دي سي plus DA égale DB et BC plus BA égale le vecteur BD.
فيكتور اي ميليو دان سيغمون، المتجهة ومنتصف قطعة. عندنا واحد القطعة ا بي، نعتبر النقطة ام منتصف القطعة ا بي. شنو هي المعنى ام منتصف القطعة ا بي؟ ام اي ميليو دو سيغمون ا بي، cela veut dire que ام ايغال ام بي. هاد المسافة ام كتساوي لنا المسافة ام بي. ولكن لاحظوا واحد القضية، المستقيم ام هو والمستقيم ام بي كي دايرين؟ واش متعامدين متوازيين؟ هادو منطبقين، المستقيمين ام و ام بي منطبقين وهما متوازيان في نفس الوقت. اذا شنو تحقق هنايا؟ ام كتساوي ام بي، المستقيم ام يوازي المستقيم ام بي. لو سونس دو فيكتور ام، الى اعتبرنا لو فيكتور ام اي لو فيكتور ام بي، ils ont ces deux vecteurs, ils ont le même sens. بمعنى A vers M, M vers B. يعني من اليسار A المتجهة AM هي هذه، المتجهة MB هي هذه. المنحى le sens de A vers M, ça veut dire de la gauche vers la droite. Le vecteur MB, le sens de M vers B, ça veut dire de la gauche vers la droite. Alors ils ont le même sens. إذا AM كتساوي MB, AM يوازي MB. AM et MB, elles ont le même sens. Cela veut dire que le vecteur AM égale le vecteur MB. بكل بساطة. إلا كان عندنا واحد القطعة ان سيغمون وعندنا المنتصف ديال هذيك القطعة، فإن مثلا في هذا المثال AM كتساوي MB. ونستنتج كذلك بأن هذه المتجهة AB راه M منتصف ديال المتجهة M منتصف القطعة AB. غنقولوا بأن AM كتساوي جوج AM. علاش؟ غنكتبها لكم. المتجهة ا بي عندنا هاد ام ام منتصف القطعة ا بي، بمعنى ان ام كتساوي 1 على 2 ا بي. لاحظوا جيدا، غنقولوا ام كتساوي 1 على 2 ا بي، يعني بحال قسمنا القطعة ا بي على 2. الا ضربنا كلا طرفين المتساويه بجوج ام، هنا غنضربو في جوج، اذا غادي نختزلو بجوج غتبقى لنا ام كتساوي جوج ام كتساوي ا بي. وكذلك عندنا ا بي كتساوي جوج ديال ام بي، حيت هاد ام اصلا كتساوي ام بي، حيدنا ام درنا في بلاصتها ام بي بكل بساطه. وكذلك ام كتساوي 1 على 2 ا بي، وعاوتاني تقدروا تكتبوا عاوتاني ام بي، معذرة تكتبوا عاوتاني ام بي، لان ام راه هي ام بي، عاوتاني تكتب ام بي كتساوي 1 sur 2 فيكتور ا بي بكل بساطه. غولاسيون دو شارل، علاقه شارل. ا بي سي سون 3 بوين دي بلون. ا و بي و سي 3 نقط من المستوى. عندنا النقطه ا، عندنا النقطه بي، وعندنا النقطه سي. شنو هي العلاقه ديال شارل؟ كنشدو هاد المتجهه ا بي زائد المتجهة بي سي بلس لو فيكتور بي سي. ولكن لاحظوا واحد القضية، في المتجهة ا بي عندنا النقطة بي، في المتجهة بي سي عندنا النقطة بي معاودة، إذا عندهم كاين واحد النقطة مشتركة. غير في المتجهة ا بي هاد النقطة المشتركة هي ليكستريميتي، هي الطرف ديال المتجهة ليكستريميتي دو ا بي. وفي المتجهة الثانية بي، المتجهة بي سي معذرة، النقطة بي هي لوريجين، يعني الأصل ديال المتجهة دو ا فيكتور ا بي. يعني ا بي بلس بي سي غتساوي لينا، غتعطي لينا المتجهة ا سي. بمعنى إلا كان المتجهة الأولى هذيك النقطة اللي معاودة، مثلا هنا في هذا المثال عندنا بي، وفي المتجهة الثانية بي هي الأصل، راه بحال كنختازو ببي بطريقة أخرى، بحال كنحيدو بي. شنو بقات لينا النقطة؟ بقات لينا النقطة ا غادي نكتبوها، بقات لينا النقطة سي نتبعوها ونديرو من فوقها السام. هذه هي لا غولاسيون دو شارل، العلاقة شارل. إذا ا بي بلس بي سي إيكال لو فيكتور ا سي. ناخدو على سبيل المثال، لقينا مثلا ا ام بلس ام سي. لاحظوا جيدا، m l'extrémité dans le premier vecteur، هنا m est l'origine dans le deuxième vecteur. إذا مزيان نقدر نختزل ب m، إذا كتساوي AC بكل بساطة. نعطيو مثال آخر،
نقول مثلا ا مثلا سي دي زائد بي دي. عندنا نقطة دي مشتركة، جيد، ولكن هاد سي دي زائد بي دي واش كتساوي سي بي؟ لا، حيت في البرومي فيكتور عندنا سي دي النقطة المشتركة اللي هي دي راها ليكستريميتي، ولكن لو دوزيام فيكتور عندنا دي ماشي هي لوريجين ديال لو فيكتور بي دي هي ليكستريميتي. اذا ما نقدروش نطبقوا علاقة شارل في هاد التعبير او في هاد المجموع سي دي زائد بي دي. ما عندنا غنخليوه هكذاك، ما نقدروش نقولوا سي بي. اذا خص النقطة المشتركة في لو فيكتور الاول غتكون هي ليكستريميتي، لو دوزيام فيكتور ستكون الاصل، ça veut dire l'origine du deuxième vecteur. Propriété: si le vecteur AC égale K vecteur AB, alors les points A, B et C sont alignés. مثال، مثلا عندنا واحد 3 ديال النقاط، مثلا A مثلا B عندنا C، ولقينا بان المسافة AC كتساوي لينا مثلا 3 ديال، حنا نديرو تدريجات مثلا 3 نديروهم مثلا بحال نقسمو هادشي على 3 1 2 3 نديرو ا بي لو بوين بي. اذا الا لقينا مثلا المسافه ا سي كتساوي لنا ا سي شحال فيها ديال ا بي، شحال ديال التدريجات كاين 1 2 3، اذا 3 ديال ا بي. لاحظوا جيدا عندنا المسافه على لونغور ا سي ايكال 3 ا بي، عندنا ا سي المستقيم ا سي كيوازي لنا المستقيم ا بي. اذا نقدروا نقولوا مباشره راه عندنا لو فيكتور مثلا ا سي، لو سونس دو فيكتور ا سي سي دو ا فيغ سي، جيد، اي لو فيكتور 3 ا بي راه لو فيكتور 3 ا بي حتى هو شنو هو 3 ا بي؟ يعني من ا حتى لسي عنده نفس المنحى اللي هو لو ميم سونس. اذا غنكتبوا لو فيكتور ا سي ايكال 3 فوا فيكتور ا بي. الا بينا في شي مثلا شي تمرين معين بان ا سي مثلا كتساوي 3 ا بي، لاحظوا جيدا عندنا نفس النقطه معاوده في الطرف الايسر وفي الطرف الايمن، وعندنا عدد مضروب في المتجهه الاخرى. يعني هذا الكال لقينا مثلا كيساوي 3 او لقاو 2 ولا 1 على 2 ما كيهمش، كنستنتجوا بان هاد النقاط ا و بي و سي راه معاود. اذا ا سي والنقطه الاخرى اللي كاينه هنايا بي، اذا نقط مستقيميه. بروبريتي نيميرو 2، خاصيه رقم 2، عندنا مثلا مستقيمين ا بي، ان المستقيم ا بي كيوازي المستقيم ام ان. لاحظوا جيدا المستقيم ا بي كاين نقط ا و بي، المستقيم ام ان كاين نقط ام و ان، ما كاينش نقط مشتركه ما بين المستقيمين. الى المتجهه ا بي كتساوي ك ام ان، بمعنى حنا مثلا هاد ام ان دوبل ديال ا بي، بمعنى ان ام ان كتساوي 2 ديال ا بي، نكتبو غير بالمسافه، وعندنا المستقيم ام ان كيوازي المستقيم ا بي. Le sens du vecteur AB c'est de A vers B, le sens du vecteur MN c'est de M vers N. Cela veut dire que les deux vecteurs AB et MN ont le même sens، نفس المنحى، وعندنا التوازي، وعندنا MN كتساوي 2 AB. إذا مباشرة نستنتج أن le vecteur MN égale 2 vecteurs AB. أو بطريقة أخرى بغيت ندير AB بدلالة MN غادي نقسم على 2. إذا AB شحال كتساوي؟ المتجه ا بي مضروب في العدد 2، اذا نقسم طرفي المتساويه على عدد 2، اذا كتساوي 1 على 2 ام ان. اذا هذا كال اللي كنهضروا عليه هنايا كيساوي 1 على 2 في هذا التمرين. اذا الا لقيت مثلا متجهه كتساوي عدد في متجهه اخرى، والنقط اللي كاينين في المتجه اللي كاين في الطرف الايسر ما مشتركاش معها، يعني ما كاينش شي نقطه معاوده في المتجه اللي كاينه في الطرف الايمن، كنستنتج بان نقولوا بان MN و AB sont des vecteurs alignés، يعني متجهات مستقيمية، أو كنستنتجوا في التالي بأن المستقيمين AB و MN متوازيان. يعني إلا لقينا هذه العلاقة مثلا لقينا AB واحد المتجهة AB كتساوي 2 مثلا متجهة سي دي، لاحظوا جيدا ما كاينش شي نقطة في المتجه AB معاودة في الطرف الأيمن في المتجه سي دي. شنو غادي نستنتج من هنا؟ مباشرة غنستنتج بأن
المستقيم AB يوازي المستقيم CD.